في نهاية المطاف قد كلفت أن ألقي إليكم كلمة وجيزة وجلوسي على الكرسي لا يعني أنني أطيل عليكم الكلام، فإنكم في غنى تام عنه. بعدما ألقى إليكم فضيلة الشيخ الأستاذ أشرف حميد حفظه الله ورعاه كلمته الممتعة المفيدة النافعة. وأولا وقبل كل شيء أشكر الله عز وجل على أنه أتاح هذه الفرصة الجميلة التي جمعتنا وإياكم في هذه القاعة الكريمة المباركة. وبعد ذلك أرى من الواجب أن نتقدم بكلمات الترحيب وأطيب التهاني إلى هؤلاء الأعضاء للنادي الذين قدموا برنامجا ممتاز بمعنى الكلمة، فإنكم ما استمعتم إلى الأناشيد وما استمعتم إلى الخطب وما شاهدتم وما رأيتم وما سمعتم إلى المحادثة كله كان في غاية البهاء، وكان جديرا بالإشادة والتقدير. فأهنئكم تهنئة مباركة. وبصفة خاصة لأول مرة كما أظن في تاريخ النادي الحديث قد قدم إليكم برنامج حضاري ممتع باسم ماذا؟ سوق عكاظ. مفهوم؟ تعرفون عكاظ؟ تعرفون عن عكاظ شيئا؟ نعم، لدينا في ديوبند مكتبة عكاظ للشيخ شمشير، نعم، تصدر منها كتب كثيرة. وهل تعرفون أكثر من ذلك؟ عكاظ سوق حضارية، سوق رمل، مفهوم؟ السوق الحرة، يعني يكون مكتوبا على المطارات السوق الحرة. ما معنى؟ ديوتي فري. فالعرب كلهم يكتبون هذه الكلمة مؤنثة. فالسوق عكاظ هي سوق حضارية، سوق علمية، سوق ثقافية، سوق العرب لا يبيعون فيها الأشياء والبضائع والمنتجات الحديثة، إنما كانوا يجتمعون فيها ويتناشدون ويتفاخرون ويتنافعون
ففي الجاهلية نرى لهذه السوق دورا عظيما مملوسا، وهذا الدور الملموس لما كان يجتمع بهذه المناسبة فحول الشعراء وفحول الخطباء. وكان لدى العرب ثلاث أسباب. كم؟ ثلاث: سوق عكاظ، وسوق المجنة، وسوق ذي المجاز. وسوق عكاظ كان الشعراء يجتمعون فيها، كما اجتمع هناك فحول من الشعراء، مفهوم؟ وكان يحكم فيما بينهم حكما معترف لديهم بعلمه وذكائه وفطانته. ولكن ما رأينا في تاريخ سوق عكاظ عين ذات مرة نابغة الصبيان حكما. فهؤلاء الأئمة ما شاء الله هم غيروا التاريخ بل جددوا التاريخ. فإن من تاريخ سوق عكاظ أن الحكماء كلهم كانوا من بني تميم، فبنو تميم لهم السيطرة وكانوا يتحكمون في هذه السوق. وآخر الحكم الذي انتهى به السوق هو أقرع بن حابس، كان من بني تميم، وكان حضر لدى النبي صلى الله عليه وسلم وأسلم على يديه، واعتبره أصحاب السير والمؤرخون من مؤلفة القلوب. فمن هو أقرع بن حابس آخر الحكم في هذه السوق. وكانت تعقد هذه السوق في أي شهر؟ في بداية شهر ذي القعدة، مفهوم؟ من أي يوم؟ من اليوم الواحد، مفهوم؟ إلى 20. أليس لديكم طالب من الصف الخامس هنا؟ ليس لديكم؟ نعم موجود. إلى أي تاريخ كان يوقف هذا السوق؟ لماذا نسيتم؟ إلى 20 من شهر ذي القعدة. وبعد ذلك كانوا يتوجهون إلى سوق المجنة، وكانوا يمكثون هناك 10 أيام حتى يمضي هذا الشهر. أي شهر؟ شهر ذي القعدة. ثم يتوجهون بأجمعهم وبجميع ما لديهم إلى سوق ذي المجاز، فكانوا يمكثون ويقيمون هناك أسبوعا. كم؟ 7 أيام. فهذا هو السابع من شهر ذي الحجة. نعم، من اليوم الواحد من شهر ذي القعدة إلى اليوم السابع من شهر ذي الحجة. وبعد ذلك كانوا بأجمعهم يتوجهون إلى منى. يعني قد حانت أيام الحج. فهذه السوق كانت تعقد من بداية شهر ذي القعدة إلى أن كانوا يحرمون ويهلون ويتوجهون إلى منى.
ويمدون المناسك ويطوفون بين الله تعالى، وكان هذا من عادتهم في كل سنة. لكن هذه السوق قد انتهت وقد قضيت عليه بعدما طلع الربيع، وبعدما جاء الإسلام بنظامه الشامل وقانونه الجامع وزهق الباب، فكانت السوق قد قضيت عليه بحذافيره، ولم يبق منها إلا آثار توجد هناك في هذه الأيام، وكادت أن تندثر هذه الآثار حتى حكمت هذه الحكومة أن الأسرة المالكة التي تحكم المملكة العربية السعودية فأحيت هذه السوق قبل أظن قبل 15 سنة، قد أحيت هذه السوق وطلبت وبحثت عن موقعها، عن الموقع الجغرافي، الموقع الذي كانت تقام فيه هذه السوق، فإنهم قد أحيوا تلك المآثر وقد ألقوا هناك بعض المعاني وبعض الشعارات. ففي هذه الأيام يجتمع في سوق عكاظ حينا لآخر الشعراء من البلاد العربية المختلفة، من الدول العربية المختلفة، وتبعد حاليا على 40 كيلومترات من مدينة الطائف. سوق عكاظ تقع على بعد 40 كيلومترا من مدينة الطائف، ومدينة الطائف تقع على بعد 35 كيلومتر من مكة المباركة، من مكة المكرمة. مفهوم؟ فالسوق تبعد من مكة المكرمة نحو كم؟ 75 كيلومتر. فالناس يرتحلون إليها ويشترون هناك. فما شاء الله هؤلاء الطلبة إنهم قد أقاموا هناك سوق المشي تباع فيها الخضر وتشترى هناك الفواكه، ما شاء الله هناك الطبيب وهناك الدكتور، ولا تجدون في تاريخ سوق عكاظ أي دكتور الحامل على شهادة MBBS، فإنهم في قديم الزمان لا يعرفون ما هو MBBS، لا يعرفون شيء، إنما كانوا أطباء من الأطباء الفزاع، وكانوا يختارون ويتناولون ويعني يحكمون لمرضى هذه الأدوية من الأعشاب. مفهوم؟ فما شاء الله هذا طبيب جديد ودكتور جديد ما شاء الله، فإن هؤلاء ما شاء الله جددوا هذا السوق وقدموا لكم منظرا رائعا. فهذه السوق تعد ثروة ثمينة من ثقافتهم، الثقافة التي تتعلق بهذه اللغة المباركة التي نطق بها الصحابة ونطق بها النبي الكريم عليه الصلاة والتسليم، وسننطق بها إن شاء الله في الجنة إن شاء الله، وسينطق بها جميع المسلمين. والصحابة والمسلمون كانوا يعتزون بهذه اللغة المباركة، فقد قال سليمان البيروني أصله فارسي ولم يكن من العرب، لكنه قال ماذا قال؟ من قال؟ أبو سليمان البيروني. لماذا إنك سنسايس؟ إيش تفعل؟ مفهوم؟ ماذا قال؟
ماذا قال؟ ما قلت لكم شيئا. هو قال لأن أشتم. ماذا قال؟ لأن أشتم بالعربية خير لي وأحب إلي من أن أمدح بالفارسية. مفهوم؟ لأن أشتم بالعربية خير لي من أن أمدح بالفارسية. هؤلاء كبار وهؤلاء علماء وهؤلاء الشخصيات الذين يفتخر بهم التاريخ ويعتز بهم تاريخنا المجيد، هؤلاء كانوا يفتخرون بهذه اللغة المباركة، اللغة العربية. ونحن معاشر الطلاب نحن نخجل ونتوقف ونبحث طريقا آخر، ولا نحاول ولا نتكلم في هذه اللغة المباركة. احفظوا شيء، اللغة باللغة. ماذا؟ اللغة باللغة، اللسان باللسان. يعني إذا أردتم أن يكتب لكم التمكن من اللغة والمهارة فيها والتمهر فيها، فيجب عليكم أن تتكلموا بها وأن تحادثوا فيها، فإن اللغة لا تأتيكم ولن تحصل عليها إلا باللغة. فاللغة لا تأتيكم بالسماع إلى اللغة ولا تأتيكم بقراءة قواعدها النحوية والصرفية وقواعد الإعلام وقواعد الإدغام. هذه القواعد لا تفيدكم في سبيل التحدث بهذه اللغة، إنما يفيدكم في هذه اللغة والتكلم والتحدث. فيجب عليكم أن تتفكروا في هذا السبيل. مثلا إنكم تعرفون وإنكم تشاهدون مرة إن واحدا من قرية، مثلا من قرية هذا الأخ منير، شخص واحد لا يعرف شيء ولم يتكلم بالعربية قط ولم يعرف كل فاعل وكل مفعول منصوب، ولا يعرف شيء كما يعرف أخوه، لكن هو لا يعرف. هو من أهل قريته، من أهل قريته، من أغوان فلانة، من سترامش، ومن أهل قريته ومن أهل أسرته، ولم يعرف شيء. هو ارتحل وحاول جاهدا حتى حصل على تأشيرة. تأشيرة ما معنى؟ تأشيرة الدخول، انتري فيزا. هو حصل على التأشيرة ووصل إلى المملكة مثلا، أو إلى دبي أو إلى قطر أو إلى دولة من دول العالم، وبدأ يسوق السيارة، فإنه كان لديه تأشيرة السواق. مفهوم؟ وبدأ يسوق السيارة. تفهمون؟ مفهوم أنتم؟ ولم يعرف شيئا ولم يقرأ في مدرسته ولا يعرف عن قواعد اللغة وعن قواعد النحو، لكن هو يسوق السيارة في إحدى دول العالم، لكنه يتكلم ويتحدث، وإن كانت لغته دارجة لكنه يتحدث باللغة العربية. فبعدما يرجع إلى قرية ستلا بعد إنهاء مدته سنتين مثلا، هو يرجع إلى قريته وقد أصبح قادرا على التكلم بهذه اللغة. أي شيء مكنه على هذا؟ وكيف قدر على هذا؟
ومن أين وجد هذه المؤهلات وهذه الصلاحيات وهذه الكفاءات؟ فإنكم لو تتفكرون فتجدون إنه قد قدر على اللغة لأنه تكلم ولأنه تحدث به. فلو شئتم أن يكون لكم شأن كبير في هذا المجال فلكم ما شاء الله مجال واسع. فإنني أكرر الشكر إلى هؤلاء الأعضاء ولا أجيب الآن متسعا من الوقت لأن أطيل عليكم الكلام. وخاصة أنا أوجه الشكر إلى فضيلة الشيخ المختار حفظه الله ورعاه، فإنه قد خصص جزءا متينا لأوقاته الغالية للاستماع إلى هذا البرنامج الذي تقدم بها إخوتنا من أعضاء النادي الأدبي وشجعه، فلهم منا شكر. وكذلك الشكر موصول إلى جميعكم وإلى جميع المستمعين، وأنا أشكركم من أعماق القلب على حسن استماعكم، ولكم منا فائدة التحية والاحترام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.